هنتكلم على حاجة عاملة ضجة كبيرة قوي الفترة الأخيرة في السوق، وكمان هنتكلم على الحاجة اللي أصبحت رقم واحد في الترند، ألا وهي الفايب كودينج. Vibe coding. الفايب كودينج اللي أثر على مبرمجين كتير بشكل سلبي هنتكلم عليه النهاردة، هنتكلم على مميزاته، هنتكلم على عيوبه، وكمان هنتكلم على إزاي استفيد منه لو أنا طالب أو حتى شخص شغال في شركة، وكمان هنتكلم هل الفايب كودينج هيأثر على المبرمجين ويأثر على الديفلوبر ويقعدهم في البيت ولا لأ. كل ده هنتكلم عليه في فيديو النهارده. ولكن لو بتحب النوع ده من المحتوى اعمل لايك للفيديو وسبسكرايب وفعل زر الجرس، عشان الثلاث حاجات دول هيفرقوا معاك لما ننزل فيديوهات جديده عن نفس النوع المحتوى اللي احنا بنعمله. ويلا بينا نبدا فيديو النهارده. ونبدا فيديو النهارده بقى ونبدا نتكلم على الحاجه الكبيره اللي اسمها الفايب كودينج، اللي الناس كتير قوي بقت تتكلم عليها النهارده في 2025. ولكن قبل ما نعرف الفايب كودينج خلينا نراجع بشكل بسيط كده عشان ارتب لك الاحداث لغايه لما وصلنا للفايب كودينج ده، وبعدين ابدا اشرحه لك. احنا طبيعي استخدمنا الاي اي تولز المختلفه من شات جي بي تي وجيميناي والى اخره من الاي اي تولز، سواء احنا طلبه في مدارس او جامعات، عشان خاطر يسهل لنا دراستنا، او حتى يعمل لنا ملخصات معينه عشان لو عندنا امتحانات او كويزز معينه نبدا يسهل لنا الاي اي تولز دي او شات جي بي تي التسهيلات بتاعتنا في المذاكره، ويحل لنا المسائل بتاعتنا ويظبط لنا كل الدنيا دي. او لو حتى احنا بنذاكر وما فهمناش جزئيه معينه فبنستخدم شات جي بي تي عشان يفهمنا الجزئيه دي. وبرضه استخدموا ناس شغالين في شركات وبداوا يستخدموا الاي اي تولز المختلفه زي شات جي بي تي في ان هو يعمل لهم اناليسيز معينه لشغلهم، او يساعدهم في الديفلوبمنت، او يساعدهم في اي شغل ايا كان شغلهم، في ايا كان المجال المختلف هم بيشتغلوا فيه. النهارده بقى جه حاجه اعلى من الاي اي تولز، الا وهي الفايب كودينج. الفايب كودينج هو حاجه بسيطه بتحول لك اي فكره عندك الى ديجيتال ترانسفورميشن، او تحول رقمي بشكل بسيط عشان المعلومات تبقى بسيطه بالنسبه لك. تحول رقمي معناه انت شخص بيدرس، او انت شخص شغال في شركه، او انت شخص عادي عندك فكره معينه ونفسك تحولها لحاجه رقميه، حاجه تظهر كخدمه او منتج رقمي من الويب سايت او موبايل ابلكيشن او سي ار ام معين انت نفسك تبنيه، او فكره معينه عاوز تعمل لها تحول رقمي بحيث ان هي تظهر اونلاين وناس كتير جدا تبدا تستخدمها. وجت فكره الفايب كودينج النهارده تنفذ الجزئيه دي. الفايب كودينج النهارده بيقدر يساعدك في اي فكره عندك. لو انت عندك فكره سوفت وير معينه نفسك تبنيها، ان هو يبني لك السوفت وير ده من غير ما انت تفهم اي حاجه تكنيكال ليها علاقه بمجال البرمجه او ليها علاقه بمجال الديفلوبمنت بشكل بسيط. وضح لي يا باشمهندس عبد الرحمن يعني ايه اكتر عشان افهم الفايب كودينج، لاني سمعت عنه وسمعت انه بيكسب كمان مكاسب رهيبه، وناس كتير جدا بتعتمد عليه وبطلت تذاكر كودينج او بطلت تذاكر برمجه، وانا كنت بادئ وعاوز ابدا افهم الفايب كودينج اكتر. خليني اقول لك ان الفايب كودينج بشكل بسيط، لو انت شخص عادي نفسك تعمل ويب سايت مثلا او نفسك تعمل اي سوفت وير النهارده، ومش حابب ان انت تيجي لشركه برمجه زينا او تروح لاي حد من الديفلوبر او المبرمجين المعروفين عشان يبداوا يعمل لك السوفت وير ده، فانت تقدر تستخدم الفايب كودينج. ولكن كل حاجه زي ما ليها مميزات ليها عيوب، هنتكلم عليها واحده واحده. ولكن خليني ارجع واقول لك ان الفايب كودينج هيأثر عليك بشكل ايجابي في ان انت تبني او تحول الفكره اللي عندك دي لديجيتال ترانسفورميشن معينه، او تحول رقمي معين، من غير ما انت تفهم اي تكنيكال معين او تفهم لغه برمجه معينه او اي حاجه من الكلام الكبير قوي اللي المبرمجين بيتكلموه، سواء سنتكس بقى او فاريبل او فانكشن او اي حاجه من الحاجات اللي هم بيتكلموا عليها دي. فانت شخص عادي مش عاوز تروح لشركه برمجه، ولكن عاوز تشوف المنتج بتاعتك او السيرفيس حيه قدام عينيك او ظاهره قدام عينيك بشكل بسيط، عشان خاطر تبدا تشوفها وتبدا تطبقها على ارض الواقع لو عجبتك الفكره بتاعتها. طبعا الفايب كودنج بيتطبق على ناس كتير جدا وعلى مبرمجين وعلى اي حد عاوز يطبق الفكره دي. فتخيل معايا انت عاوز تبني ويب سايت دلوقتي، وبالفعل دخلت عملت فايب كودنج او شفت فيديو ازاي تعمل فايب كودنج عشان تبني ويب سايت معين ليك لشركتك، او لو حتى انت شخص عادي عاوز تبنيها ليك انت او تشوف لنفسك ويب سايت او بورتفوليو زي لينكد ان. ما انت عامل لينكد ان عاوز تعمل بورتفوليو تبدا تحطه على لينكد ان، او تحط اللي انا يا جماعه عملت لنفسي بورتفوليو في شغلي لو انا جرافيك ديزاين، او انا اي شخص من الاشخاص اللي شغالين في شركات مختلفه في المجالات المختلفه الموجوده النهارده. وعملت الفايب كودنج ده وسبته يشتغل، والفايب كودنج قال لك ارفع ايدك انا هعمل لك الشغل لوحدي، وهعمل لك كل الاكواد وكل الحاجه الخاصه بيك للويب سايت بتاعك. ورحت تعمل كوبايه القهوه بتاعتك الجميله ورجعت لقيت الويب سايت بتاعك او البورتفوليو جاهز. ده بقى اسمه الفايب كودنج، الثوره الجديده اللي طلعت من شركه اوبن اي اي عشان تساعد اي حد عنده فكره بسيطه ان هو يعمل ديجيتال ترانسفورميشن ويحولها لفكره رقميه موجوده في السوق، سواء منتج او خدمه او حاجه شخصيه هو عاوز يستفيد بيها.
خليني اقول لك بقى على مميزات الفايب كودنج. مميزات الفايب كودنج انت لو اخدتها من كلامنا كده او استشفتها من كلامنا اللي احنا قلناه في الحاجات اللي فاتت دي، ان هو هيساعدك ان انت تحول فكرتك الرقميه لو انت مش عاوز تتعاقد مع شركه سوفت وير، او لو حتى انت لسه في البدايه وعاوز تشوف لنفسك الخدمه بتاعتك او المنتج بتاعك موجود قدامك بشكل عملي او بشكل نشط. تقدر بعد كده تفكر انا ممكن فعلا اتعاقد مع شركه سوفت وير عشان تطور لي عليه، او لو حتى هم يبداوا ينفذوه لي. وتيجي مميزات الفايب كودنج هنا برضو ان هي بتساعد المبرمجين برضو ان هم يقدروا يخلصوا شغل عندهم خاص بيهم، او يضيفوا فيتشر معينه ويقدروا يضيفوها في السوفت وير اللي هم بيبنوه. او لو حتى انت مبرمج مبتدئ ونفسك تشوف حاجه بس بسيطه للتراك اللي انت اتخصصت فيه بعد ما درست اساسيات وطلع عينك فيها، او حتى درست تخصص معين ونفسك بقى تعمل ويب سايت كده شكله جميل ولذيذ، تبدا تشوف بقى ايه انا هقدر بعد كده ابدا اخد الكود بتاعه وابدا اقرا الكود ده وافهمه وابدا ارتب الدنيا فيه، والدنيا معايا تبقى في الحلاوه والويب سايت بتاعي شغال وجميل. طبعا دي مميزات الفايب كودنج، وعد بقى عليها مميزات كتير. انا اديتك البذره او الحاجه الاساسيه، قيس عليها بمخك بقى الفايب كودنج. هو بيقول لك ارفع ايدك وانا هبدا اعمل لك كل حاجه من اي تو زي، وهبدا اسطب لك اللايبريز وابدا اسطب لك كل الحاجات التكنيكال لو انت حتى مش فاهم سوفت وير. نيجي بقى نشوف العيوب بتاعه الفايب كودنج زي ما شفنا المميزات بتاعتها. عيوب الفايب كودنج ان لو انت بقى بتاثر بشكل اكبر على اي شخص او بتاثر بشكل اكبر على المبرمجين بشكل كبير برضو. طبعا خلينا نشرح او نفهمك الجزئيه ماشيه ازاي. الجزئيه بتدور حوالين ان لو انت شخص عادي عمل ويب سايت بقى خلاص او عمل بورتفوليو ويحطه على لينكد ان، طبعا هتلاقي تحفيل كبير جدا من المبرمجين موجودين في السوق يقول لك ان السوفت وير اللي انت بانيه ده او الويب سايت اللي انت عامله ده لو حبيت ترفعه النهارده على استضافه وتظهره فعلا كخدمه او سيرفيس او برودكت او ايا كان النوع بتاعه، فانت هتلاقي فيه كميه باجات كبيره جدا ومش هيشتغل معاك بشكل صح. وكمان السكيورتي بتاعته هتلاقيها واقعه، فاكيد الويب سايت بتاعك ده هيحصل عليه هاكينج. فخليني اقول لك بقى ان التاثير السلبي او العيوب بتاعه الفايب كودنج هي اول حاجه عندنا ممكن نقولها انه مش دايما هيديك الحاجه اللي انت عاوزها او الفكره اللي انت عاوزها او الديجيتال ترانسفورميشن اللي انت كنت حابب تعمله بالشكل الافكتيف بال 100%. يعني مش هيديك ال 100% اللي انت متخيلها، ولكن هو ممكن يساعدك في ان هو يديك ايميجنيشن معينه على الويب سايت اللي انت عاوز تبنيه ده، او حتى الموبايل ابلكيشن، او حتى السي ار ام اللي انت نفسك تبنيه. فانت كشخص عادي عمله هتيجي برضه تحس بالسلبيه بتاعته في الاخر، ان انت بعد ما بنيت حاجه كبيره جدا عاوز بعد كده تفهم الكلام اللي جواها. وده هيعود عليك بان انت هتحتاج سوفت وير انجينير او شركه برمجه تيجي تعمل لك الجزئيات اللي انت حابب تطور فيها، او تعدل لك المشاكل اللي انت مش عارف تعملها او تصلح فيها، لان انت الشخص مش تخصصك تكنيكاليتي او مش فاهم تكنيكاليتي قوي، فهترجع برضه في الاول في الاخر لشركه سوفت وير. فدي اول عيوب ممكن تقابل شخص عادي عاوز يعمل ديجيتال ترانسفورميشن لايديا معينه. الجزئيه الثانيه ان الديفلوبر بقى اللي شغالين في السوق او ديفلوبر مبتدئين، تعالوا معايا واحده واحده لان الموضوع كبير جدا. تعال اقول لك انت لو مبرمج مبتدئ وبتذاكر فهو هيفيدك زي ما قلت لك ان انت تبني حاجه بسيطه او حاجه مثلا انت نفسك تحققها او تعملها ديجيتال ترانسفورميشن انت كمان كديفلوبر، وتبدا تشوفها او تشوف التراك بتاعك هيبدا يمشي ازاي، او الدنيا فيها هتبقى لذيذه ولا لا بالنسبه لك، او الجولز بتاعتك هتبدا تتحقق بالشكل اللي انت عاوزه ولا لا من خلال الموديول البسيط اللي انت بنيته ده. انت بقى دلوقتي شخص مبتدئ في السوفت وير او شخص فرونت اند او باك اند او الى اخره من التخصصات الموجوده في السوق، هتبدا تلاحظ ان انت تقدر تستفيد من الفايب كودنج بالجزئيه دي. ولكن العيوب بتاعتها اللي انت مش هتقدر تطور عليه دلوقتي لان انت لسه بتدرس التراك بتاعك او لسه بتدرس الاساسيات مع التراك بتاعك وبتحاول تطور مع الوقت. ولكن هو فادك برضه كسوفت وير انجينير او كشخص لسه جونيور، وبرضه عيوبه ان انت لسه هتحتاج تطور عشان تبدا تعدل عليه. خلينا نتكلم برضو على الديفلوبر الاكسبيرت او الميد ليفل او حتى الناس السي او حاليا او المانجر اللي شغالين برضو في السوفت وير. الناس دي بتبدا برضو تستخدم الفايب كودنج، ولكن هم اكتر ناس عارفه ان الفايب كودنج بيأثر بشكل سلبي في حاجتين مهمين موجودين عندنا في اي سوفت وير احنا بنبنيه، الا وهي اول جزئيه السكيورتي. السكيورتي هي عامل مهم جدا في اي سوفت وير بروجرامز بتبني. فانت النهارده بتستخدم ديجيتال او بتعمل ديجيتال ترانسفورميشن وزاويه يور هاند، انت ما بتستخدمش ايدك خالص ولا مخك، انت بتستخدم فايب كودنج وبيعمل لك السوفت وير بروجرامز ده. فطبيعي هتلاقي فيه اخطاء او بجات او فاليديشن مش موجوده هتاثر عليك بشكل سلبي.
فطبيعي اللي انت كمان هتبقى عارف ان العيوب دي موجوده عندك كسوفت وير انجينير، وهتحتاج اللي انت تعمل اديشن او مينتيننس معينه او تعديل عامه على الكود اللي هيخرج لك بالفايب كودنج ده للسوفت وير بروجرامز اللي بتبني. خليني اقول لك برضو بعد السكيورتي دي او البجات اللي بتظهر لك او الفاليديشن اللي مش متقفله 100%، ان انت برضو هتواجه جزئيه تانية. الجزئيه التانية بتقول لك ان الفايب كودنج ساعتها هيبدا يطلع لك كود او يطلع لك ديزاين او حاجه معينه مش متقفله 100% تقدر تستفيد بيها وتبدا تديها للسوق. فطبيعي سواء انت شخص عادي او شخص حتى مبرمج او حتى اكسبيرت في البرمجه او شخص فاهم في السوفت وير انجينيرنج، فانت لازم تبقى عارف ومتاكد ان الفايب كودنج مش هيفيدك بالشكل الكبير قوي في ان انت تبني عليه سوفت وير باركتكت معينه او تضيف فيه فيتشر ليها علاقه بماليات. وخلينا نركز على الجزئيه دي عشان الجزئيه دي ناس كتير جدا ما اتكلمتش عليها. لو انت بتستخدم فايب كودنج النهارده كسوفت وير انجينير، سواء جونيور سواء ميد ليفل سواء سينيور سواء تيم ليد سواء حتى فاوندر او حتى سي او في شركه سوفت وير بتاعتك او حابب تبني فيها وبتستخدم فايب كودنج، خليك عارف ومتاكد ان اي سوفت وير انجينير شغال معاك في الشركه، او لو انت سوفت وير انجينير عادي من اللي احنا قلنا عليهم من التصنيفات اللي قلنا عليهم، او شخص عادي، ان السوفت وير اللي بتبني ده مش هتقدر تستخدمه في حاجات ليها علاقه بجيت واي بيمنت، عشان خاطر الدفعات اللي بتتحول او بيحصل فيها ترانزيشن معينه او تحويلات معينه او كونفرتد معينه ممكن تاثر عليك بشكل سلبي ليك كشخص بيستخدم الفايب كودنج في السوفت وير بروجرامز بتاعت شركات ناشئه او شركات حتى بقى لها سنين في السوق بتعمل تحويلات بنكيه. فالفايب كودنج هيأثر عليها بشكل سلبي كبير جدا. ولسه الفايب كودنج ما استقرش بالشكل الكبير اللي انت كشخص ممكن تعتمد عليه في امور ماليه تقدر تستخدمه في اي سوفت وير بروجرامز انت بتبنيه او حتى بتتعامل معاه او بتضيف فيه فيتشر ليها علاقه بحاجات ليها علاقه بالجيت واي بيمنت من الجيت واي بيمنت المختلفه اللي كنا كسوفت وير انجينير او ديفلوبر بنستخدمها النهارده. نيجي للجزئيه اللي بعد كده بقى، الا وهي ازاي استفيد من الفايب كودنج. لو انا طالب او لو انا حتى شخص بشتغل في شركه فانا اقدر استخدم الفايب كودنج. زي ما قلت لك هو الفايب كودنج مميزاته ان انت تقدر تعمل للايديا بتاعتك ديجيتال ترانسفورميشن، تقدر تحولها لمنتج رقمي او خدمه رقميه على الاقل تشوفها انت، عشان خاطر لما توصل لليفل معين فيها تقدر تروح لشركه تبدا تطور لك عليه، لان الفايب كودنج مش هيبني لك ال 100% اللي انت متوقعها، ولكن هو هيديك الخلفيه او الايميجنيشن انت عاوز توصل له للسوفت وير انت نفسك تبنيه. نيجي بقى للجزئيه اللي بعد كده، والجزئيه اللي مأثره على ناس كتير جدا بشكل سلبي في السوق ومخليه مبرمجين كتير جدا حاسين باحباط والى اخره من الحاجات كتير اللي هي بتأثر عليهم دايما دي. الجزئيه المهمه هي هل الاي اي هيبدا يستخدمني، هل الفايب كودنج هيبدا يستخدمني، هل الاي اي ايجنت اللي النهارده اصبح واحد من اهم الحاجات برضو زي الفايب كودنج. الاي اي ايجنت النهارده بقى هو عباره عن ان انت بتسيب جهازك خالص ويبدا الاي اي ايجنت تبدا هي تستخدم اللاب بتاعك او من غير تدخلك برضو، وتبدا تعمل لك الشغل بتاعك بدون تحكم منك، او انت بتديها الامر او الصلاحيات ان هي تبدا تعمل لك الشغل. وبرضو ظهر حاجه جديده اسمها N8N. ال N8N هي برضو حاجه موجوده جديده في السوق وبرضو معموله ترند كبير جدا الفتره الاخيره، بتقدر من خلالها اللي انت تخلي الاي اي عامه يبدا يعمل لك تاسكات مختلفه او فكره معينه عشان هو يبدا ينفذها لك. لو انت نسيت تعمل حاجه معينه فالان ان يقدر ينفذها لك بشكل بسيط جدا بدون تواجدك في المكتب او بدون تواجدك على اللاب او على اي حاجه من انت بتستخدمها. فهو قادر النهارده يقدر يستخدم الحاجات دي ويقدر ينفذ اي حاجه انت عاوز تعملها. طبعا خليني اقول لك احنا لسه ما وصلناش للليفل الكبير اللي ممكن اقول لك على كل الكلام اللي عمال احكي فيه ده ان الحاجات دي هتاثر عليك بالشكل السلبي، ولكن خليني اقول لك على حاجه. انا اتكلمت في فيديو فات على الاي اي عامه وهل هو هيستبدل المبرمجين ولا لا. الفيديو ده انت لسه ما شفتوش تروح شوفه، هسيب لك اللينك بتاعه في الديسكربشن وهسيبه لك هيظهر لك فوق في الاي هنا دلوقتي. اتفرج عليه لان انا قلت ان التطور دايما بيجي عشان خاطر احنا نواكب معاه مش عشان نخاف منه. زي بالظبط التليفونات القديمه النوكيا اللي ظهرت في 2003 لناس كتير جدا باحداثياتها وامكانياتها، والناس ابتدت تستخدمها بشكل عادي جدا وتعاملت معاها لغايه لما ظهر السامسونج والايفون بالكاميرا الاحترافيه اللي فيه وبالرامات العاليه وبان انت تقدر تخزن عليه وتقدر تعمل بقى عليه مراسلات وتحويلات بنكيه والى اخره. فالناس استفيدت من الحاجات الجديده دي وما خافتش منها وواكبت التطور. فانت حاول بقدر المستطاع انك تواكب التطور وما تخافش من اي حاجه وتخليها ترجع عليك بشكل سلبي
عشان في الاخر انت مش هتستفيد حاجه. الحاجات دي جايه عشان تتطور، وعلى 2030 او سنه 2030 هيبدا يظهر حاجات تانية جديده. فواكب التطور، ما تحبطش من حاجه، ما تكسلش من حاجه، ودايما خليني اقول لك ان الحاجات دي بتيجي عشان تواكبها وتطور فيها. خليني اقول على حاجه اخيره عشان ما انساش، ان الاي اي عامه جه، او الفايب كودنج جه، او حتى الاي اي ايجنت، او الحاجات الكتير اللي بنسمع عنها النهارده عشان خاطر تساعدك، مش عشان خاطر تحبطك. بس خليني اقول لك ان المساعده مش بنسبه 100%. زي ما انا دايما بقول في الفيديوهات بتاعتي، اي حاجه ليها علاقه بالاي اي تولز هي مش جايه تساعدك 100%. دي ممكن تبني لك فشل كبير جدا في حياتك لو اعتمدت عليها بشكل كلي وركنت مخك. خليني اقول لك، لو انا شخص زيك مثلا، لو انت شخص سلبي او شخص عندك حته اللي انت خايف ان الاي اي ياخد مكانك دي، كنت زماني ما بنتش او صورت الفيديوهات بتاعتي دي على اليوتيوب، وكنت قلت خلاص في اي اي موديول هيجي بشكل معين قريب او بعدين او خلال سنتين، هيجي يعمل الفيديوهات اللي انا بعملها دي، فبلاش اللي انا اعملها. ولكن خليني اقول لك ان الجزئيات دي برضو خطأ كبير جدا لو انت ما استفدتش بيها. لان انا جاي النهارده وبنصحك من مكاني ده، واقول لك استفيد بالحاجات دي وطور معاها. ما تخليش الحاجات دي تركن مخك، عشان ما تبنيش ليك كسل جواك، او تخليك مبرمج كسول مش بيذاكر الحاجه ومش بيفهم الحاجه، فتتحول في الاخر للشخص العادي اللي عنده فكره وعاوز يحولها ديجيتال ترانسفورميشن، وهيوصل لليفل فيها اللي هي مش متقفله 100%. فيحتاج يرجع للسوفت وير انجينير، او للتراك اللي انت سبته ده، وسبت المجال ده بتاع السوفت وير وركنته على جنب، وحولت نفسك لشخص نورمال، شخص عادي بيستخدم بدون مخه، عامل غشاوه على عينه، مش عاوز يتعلم اي حاجه في السوفت وير. فتعلم، ونصيحتي ليك اتعلم سوفت وير، طور مع نفسك مع الاي اي عشان خاطر تواكب السوق. ما تخافش من الاي اي، الارزاق ما بياخدهاش حد، الارزاق بتتوزع من ربنا. ايا كان التطور اللي جه هو جه، ربنا بعته، ونعمه الاي اي دي هي بتاعت لنا عشان خاطر نستفيد منها، ونستغل الامكانيات دي، ونستغل التولز دي في النهايه تخلينا نتطور ونبقى جيل فيه تنميه مستمره على مدار الوقت. وده بشكل بسيط كان فيديو النهارده حبينا نتكلم فيه على الفايب كودنج، وايه هي فوائد الفايب كودنج، وايه هي عيوبها، واقدر استفيد منها ولا لا، وهل الاي اي هيستبدلنا ولا لا. طبعا ما تنسوش اللايك الجميل لو عجبك الفيديو، والسبسكرايب، وتفعلوا زر الجرس، وتكتبوا لنا في كومنتات عملتوا اخطاء من الحاجات دي وايه المميزات اللي استفدتوها، واكتبوا لنا كمان اي حاجه كده استخدمتوها في الفايب كودنج عشان خاطر نعرف انتوا عملتوا ايه بالفايب كودنج ونستفيد منكم.